camping كانت متفاوتة. بعض الضيوف حبوا التجربة، البعض منهم لا، البعض منهم خاف والبعض منهم لا. ولكن إيمي صياح مقدمة برنامج The Voice حبت كتير التجربة على متن النيسان 370Z مع عبده، والأكيد إنه بتحب تعيدها. Hi امي. Hi عبدو. كيفك؟ Ça va؟ كل شيء منيح؟ كثير منيح. أنا كثير فرحان، بتعرفي ليه؟ لا قل لي. يعني ريموف بيفور فلايت، يعني بيعني انك بتحبي كثير الطيران والسرعة. كثير. طيب شوف، في احلى منا انا هيك حدا يكون عندي ضيف مثلا يطلع معي يقول لي please سرع فيي قد ما بدك؟ هلا فيك تكون بتحب كثير كثير وبتخاف بنفس الوقت، يعني بتحب هيدا الشعور. في معقول نقدر نحس انه في خوف كمان. معقول نصرخ، ايه كثير معقول. طيب بس هذا الشيء يعني انت بتحبي السيارات؟ لا، بتحبي رياضة السيارات، بتتابعي رياضة السيارات؟ بتابع، بحب وبتابع، وبحب موضة إذا بدك الثياب، يعني خلينا دغري على على الموضة. على الموضة. دغري كل البنات بهمهم الموضة. بس لا بحب. Okay، أهم سؤال هذا بدي أحاول وقعك في هذا السؤال. السؤال okay. في شيء بيجمع بين بطل العالم للراليات عام 2013 وبطل العالم للفورمولا 1 عام 2013، بتعرفي شو هو مثلا؟ غير السرعة يعني. غير السرعة أكيد، طيارجية اثنين، بس بتعرفي شو هذا؟ هذا عن جد في شيء كثير، إذا بتتابعه. بلا يعني هي قصص بتشوفها هيك يعني إلا ما تكون سمعتها يعني اسمهم بس يعني مش صبتيها. سيباستيان أوجيه وسيباستيان فيتيل. لا هيدي يعني شابو لك، يعني ان شاء الله رح تكون بتعقدي. هلا في عندي بعد كم سؤال بدي احاول اسالك اياهم بقلب السيارة. فينا نسالهم هون اذا بدك. No no، بقلب السيارة هيك بالاكشن، نحن رايحين هيك عم نعمل drifting، يمكن ساعتها بتشوفيهم بطريقة ثانية. Okay. او ما بتشوفيهم. او ما بتشوفيهم عادي. يلا تفضل. لكن امي بنحط حزام الامان هلا فوق. يعني عن جد بسؤالي لك فاجأتيني قد ايه عرفتي عن F1 والرالي، وشفتك قاعدة هون هلا بالسيارة كانك كثير قريب عليها للسيارة. ايه يعني في قصص بعرف هيك شوي. هيدا بتعرفي شو مثلا هيدا؟ ما عليه فيك انت. ما بتعرفي شيء. طيب هلا نحن عم نسوق لك، يعني حاولي انت عرفتي هيدا لشو؟ ايه حاولي عرفي شو هو. انا رح احاول اسالك عنه انا. شو؟ لا ما فيك. بدنا نفتح عينينا حتى نقدر نشوف شو عم بصير. ها؟ يا الله. لا شو عم بيصير؟ ما تستحي، فيك تعلي صوتك. شو okay؟ قدرتي تعرفي هيدا لشو هلا مثلا؟ ماني ازعاج يعني. هيدا اسمه ال hydraulic handbrake اذا بدك يعني. Okay. اذا بهمك تعرفي شوي صغيرة. بيساعدنا نعمل lock للمحور الخلفي بالسيارة. Okay. حتى نعمل drifting. ليك انا كنت حابب اعمل لك surprise مثل. لا ما بحب ال surprise. بتتذكر وقتها محمد طلع معنا، محمد زميلي ب The Voice، عم نحكي نحن اكيد. مرة طلعته معي وعملت له انا وقتها الكرسي ملوقه بالقلب، يعني اذا بدك كانت لورا. ما فيش على حظي اكيد. هلا انا حبيت اعمل لك اياها بس انا انت حابة تتفرجي على الاكشن اللي عم بتصير معنا. يا لا هو الصراحة يعني في لك انه شيء كثير حلو بس شو؟ ما بعرف. كنت عم تحكيني دخلك؟ كنت عم تخبريني شيء مثلا؟ لا هلا بس ايه فتحي لي قلبك please، خبريني حلوة. بدك تسألني انا مش لا عليك، خبريني هلا. نحن اكيد عم نشوفك هلا ب The Voice عم تقدميه مع محمد. لك بدلنا لايفات The Voice. في عندك شيء عمل ثاني عم تقومي فيها مثلا هلا كمان؟ تقديم او تمثيل؟ هلا تركيزي على The Voice. Okay. شو هيتك ما عم بتأمني لي بعد؟ خلص حلنا نتعود هلا امي. انا بأمني، انا بأمني. وتشوفي انه انا بقدر اسوق ليك ال handbrake. ما بطلع، انا بخاف كثير كثير من السرعة يعني، ودايما كلنا بنخاف من السرعة وما حدا بيسرع على الطريق العام. طلع عليك عم بقول لك هاي. هيدي فشت خلق فينا بالبينت. لا فش خلقكم. okay okay. شو حلوة الدخنة؟ كثير حلوة، ما بقى ما بقى شيء. هي surprise حلوة كان. شو؟ fine حلو هذا ال wall هيك شفتي؟ او ما شفتي فتنا بحيط عرفتي او لا؟ ايه بلا شفت وبعدني عايشة بقى هيك لارص حالي لاتاكد انه بعدني عايشة. شو؟ okay شو؟ كيف لقيتينا هذا الحيط okay مش انه surprise. ليكي هي الصخرة قد ايه مثلا قد ايه حجمها؟ بس في فيك تحمليها للصخرة please بس؟ هيك كيف؟ هالقد هيك؟ ايه هيك هالقد. لا it was great definitely. بتعرف هذا الشعور اللي بتقول انه هلا برجع بتعيدها دغري، اذا بترجع تفكر فيها شيء ما بتعيدها ثاني نهار. هلا انا بس صراحة تفاجأت كمان بال بينت انا انا هذا اللي قلتيه انت هلا انه احساس تقولي بدي ارجع اعيدها، نحن حسينا هالشيء كرمال هيك هيدي كانت تجربه. هلا رح نطلع حلقة. لا لا مش بدنا نصور بلا بدنا لا لا. بس خلصنا دغري، لو سالوني بدي اعيدك كنت عن جد دغري عرفتي، يعني كنت كثير حماسية، خفت يعني اكيد كنت واثقة فيه، يعني قلت له كنت واثقة بس خفت شوي طبيعي. لا بدي اقدم program مثل دريفر، بدي ضارب على دريفر. لا بحب البرامج الرياضية، وخاصة البرامج الرياضية اللي لها علاقة بالسيارات، لانه بحب السيارات حتى لو اخذناها من معنا اذا بدك شوي الالوان او ال fashion او بحب يعني عالم حلو في سحر خاص. بعرف قد ما بعرف، يمكن ما حدا بيعرف، في المفاجآت احلى شيء. بعد الفاصل بدريفن.